الخير شيرات، صباح النور، نهاركم مبروك، ان شاء الله تكونوا كامل بخير على خير. جيتكم بهاد la vidéo كما كنت يعني قريتوا العنوان. اليوم جاية عندنا ماما. هنايا كنا نقو، يعني احنا درنا ménage كبير كبير، ولكن شهية حطيت لكم هكا كمقتطف فقط باش تعرفوا هكا يعني باللي نقينا صح. شهادة فقط. هنا البنات عاودنا خرجنا رحنا يعني ال market، كان خاصنا صوالح طاجين الحلو شريناهم، شرينا شوية برقوق شي مش راكم تعرفوا c'est obligé طاجين الحلو يكون عندنا في الدار وكاع، surtout من يكونوا جايينك ضياف. اي البنات قرعجنا هنا شوية عن مول الحانوت. هذا مول الحانوت يبيع اشياء طبيعية، عنده التمر، عنده المكسرات، عنده كل شيء. هذا الحانوت تابع يعني المنطقة سيرت، اي حاجة تابعه، اي حاجة كما حنا نقولوا من التراث تاع السيرت، كما مثلا كما التمر، تمر سيرت، طوماطيس، الفرماج تاعهم، كل شيء قاعد تلقيها. كي راكم؟ واش راكم؟ واش حوالكم؟ ما بقاش بزاف، دقائق معدودة تكون امي نبع الحنان معنا. بقاش بزاف، انا ماشي للمطار déjà. مرحبا بكم. وهنا البنات مبقاش بزاف نتلاقوا مع ماما. هنايا رانا رايحين كما كنتم تشوفوا. هنا كانت الدخلة تاع المطار، يعني سبقت وصورتها لكم قبل. يعني هنا من كنا قريب نوصلوا صاي شفنا المطار، شفنا الطيارات. مبقاش بزاف، عام ونص من الانتظار، عام ونص من الفراق، عام ونص من البعد على ماما. اخيرا ما بقاش بزاف، بقات 20 دقيقة، ربع ساعة. هنايا كان باقي 10 دقائق ونتلاقوا بها. يعني على ما دارت حياة ال live، كانت هنا دايرين live في ال page تاع فيسبوك ونتسنوا فيها ويتسنوا فينا، يتسنوا معنا تاني البنات كما راكم تشوفوا هنايا. الوقت اللي تكون تتسني فيه وحده عزيزه عليك يجيك طويل بزاف بزاف. هنا ماما تلاقت مع محمد، محمد نقز من هادي سندة هادي. وهنايا وصلت ماما، دخلت ليها انا ايلول يلدز، خافت وايلول دارت عندها. دوك نعنقك، دوك نعنقك. العلم الغرفة اللي بعدتني عليك. خليني. كيتي تبكيش. فاتي عند مامي. تمام. هذه يلا. هادي قال شيو قال ماما ماما normal. تمام تمام، burada burada. هاكي هادي. وهنا البنات ننتقلوا للنهار الاخر. على بالي بكيتكم معايا، سمحوا لي الله غالب. كانت صعيبة الفراق تاع الام، surtout من ما تكونيش عمرك ما بعدتي عليها وتبعدي عليها اول مرة تكون صعيبة بزاف. هنايا البنات صباح النهار الثاني من بعد ما تلاقينا مع ماما جينا للدار، جينا في الليل كما كنت تشوفوا. كانت حياة هنا توجد في الفطور. هنايا كنا نوجدو على بالكم تفرجت الفيديو كنت عاوتاني بكيت، لا غالب. المهم هنايا كنا نوجدو في الفطور تاع الصباح، فطور تركي. C'est obligé هنا الفطور التركي نفطروه الصباح، كما تعرفوا كاع. بنات نخليكم مع التحضيرات تاع الفطور، نعاودو نكملو. هنا البنات من بعد ما وصلت كامل هذوك صواح الحياة وجدتهم لي في ال plat. هنا حياة راهي تقطع في القاورما. القاورما هي اللحم تاع البقر طايب مع الشحم كما كنتم تشوفون، هاني وريته لكم، هو طايب يجي كما هكا، نبيعوه بالميزان وتقطعيه وتخدميه بالبيض، تقليه غاية غاية، من بعد ضيفي عليه البيض. دوك تشوفوه هنايا هاي حياة تخدم فيه. من بعد ما قلينا هذاك اللحم عاودنا ضفنا عليه الحبات تاع البيض ونحطوه كما هكا وناكلوه في فطور الصباح. يا يكون فطور في الصباح السجق او هادي او بزاف انواع عندهم تاع الفطور الصباح ينوعوهم. هذا هو البنات فطور تاع الصباح كما راكم تشوفوا. شرينا البوتشا وزدنا شرينا البوراك، البوراك تاع البطاطا، البوراك تاع الكفتة تاني، كنا درنا فلفله مشوية وحطينا انواع الفرماج، وكما راكم تشوفوا البنات الصورة يعني توضح نفسها. وهنا البنات من بعد قيس 4 تاع عشية حنا نديرو ال live على 2:30 هكاك في ال page تاع حياة، حياة ترك ديزاد او حياة وسيلة في اسطنبول. عندنا جوج تاع الباجات. هنايا درنا حفل استقبال الماما، ماما ميجا جابت لنا معاها انواع تاع الكاطو ويعلي مقامها ان شاء الله يا ربي. ونزيد ثاني نشكر البنات، ميرسي بزاف بزاف الشيرات اللي بعثوا لنا صوالح مع ماما les cadeaux، لكم بزاف شكرا. كانوا هذا اول صورتين هنايا البنات هذه اول تصويره تصورناها من بعد ما جات ماما في هذاك النهار اللي كنا خارجين فيه. نتمنى انه الفيديو نال اعجابكم، ما تنسوش partage، j'aime وتعليق شباب كما.